يا ليل طول ساعاتك، يا ليل احمي الآهاتك. انا لو ودعت الوليان لما اودع احبتي واخوتي شو اللي يصير يا زينب؟ شو اللي يصير؟ انا لو ودعت الوليان والله تتولاني عدواني. بس هالليلة يمي وعيوني بعد شوفة باجي. صدقني يا ليل القمر والله مؤلمة على قلب زينب. تعرف اخوتها كلهم غدا سوف يجزرون ولا هو صدقني يا ليل القمر. يا ليتك يا ليتك تطول دمار. انا خايفة انا خايفة من شباح القدر، واخاف اظل مكسورة خاطر.